ورقة ونرسمها بالبانكيك. وأنا الحكم، وأحلى رسمة راح أعطيها 1000 درهم. أنا راح أفوز. لا أنا راح أفوز. لا أنا. بنشوف. بسحب ورقة. يلا. هاي يلا. يونيكورن. وات كيوت. 3 2 1 ستارت. يلا بنشوف مين راح يضبطها. قاعدة أسوي الشعر. أنا قاعدة أسوي الجسم. غزل كيف الأمور؟ الحمد لله. أحس نفسي هاسم. واو شو ما شاء الله ما شاء الله، قاعد تبدعين شو صار؟ شكرا. واو شو مال الغزل بعد ما شاء الله وايد حلو. ريم شو الوضع؟ شو المعطي؟ الله. لا تغشي. أوكي. يا رب أفوز. بصراحة ما شاء الله كل وحدة رسمتها أحلى من الثانية. شكرا. الحين بلونه. ألوانها رهيبة كيوت صح؟ قاعدة ألون. الحين راح ألونه كامل. شوفوا شو قاعد تبين ملامح الحين شفاه. ما شاء الله شو تفننت. خلصت أول. راح أحطيه باللون الأبيض. قبل ما تتأخر. خلصنا نستنى النتيجة. 1 2 3. يلا داري. واو. ما نتعلق. ساعة غزل. 3 2 1. شوفوا مال الغزل يا حرام شوي اختراب. هذا يكون مالي شركة فيه. وهذا مالي. وهذا مالي حساب اختراع. غزل طلعت اوت لان رسمتها وايد حلوة. الحين صار بين شفا وريم. يلا توقعون من الفائز. انا راح استعين بحكم جديد. يلا غزل هي راح تحدد من الفائز. يلا اوكي يلا. بصراحة صدق بدون زعل. شفا. ما شفا صدق احلى. شوفوا الشعر صراحة خلته بيرفكت. الحمد لله فزت. يس. الحين دوري اسحب ورقة. يلا. بس هذه يلا. وينزداي. سهل. قمصوا شخصية وينزداي. 3 2 1 ستارت. يلا. مين راح يرسم احلى وينزداي؟ ان شاء الله انا. ان شاء الله انا. اوه شنو الغلاء؟ وغزل بعد مصطفى الغلاء. ريم شو عندي معاك؟ ريم شكلك قاعد تجيب العيد. ريم شو صار لك؟ شو سوت الضفيرة وحتى غزل. بخلص الضفيرة احس بالعيون وانا بعد. ريم شو قاعد تصير معاك؟ شوفوا ما قربت اخلص. بالنسبة لي وايد صعبة. صح. خلصت من تفاصيل وجه. الحين الجسم. بلون الشعر وانا بعد. شو قدر الضفيرات؟ اوكي. شوفوا مال الفن. واو الصراحة وايد حلو. العيون ما شاء الله مضبوطة. ريم كيف الامور؟ حلو. اوه شوفوا مالها كيوت. شوفوا مال شعرها انتفخ. الحين بلون الوجه. خلصتي خلاص؟ ايه. يلا الحين راح اقلبها اصعب لحظة. يلا. بقلبها 3 2 1. واو. 3 2 1. واو. حسابها قاعدة تكون حلوة بس احترقت. صارت نفس الشمس. داري. غمض عيني بسحب رسمة. يلا. سلمت هذه. ايموجي. 3 2 1 ستارت. يلا بسم الله. برسم الحواجب. مين راح يضبطها؟ اوه ريم سوت الدموع اول شيء. حمست. يلا. شوفوا شو هذا؟ حواجب.
اوكي. الحين الدموع أصعب شيء. يلا شوف استعجلي. أنا بطيء عشان قاعد أركز. اوكي. يلا بينا نطلع احلى رسمة بنات. أنا إن شاء الله أنا. بنون الدموع. بدون تنافسي. ما شاء الله وايد حلو. يلا غسل الاسنان. بسوي له جهلا أصفر. يلا كلهم. يلا بنشوف ما منو احلى شيء. اوه كله أصفر. صح. يلا بعد شوي بتبين النتيجة. خلص بس استناه يطبخ وأنا بعد. اوه بعدني ما خلص. يلا ريم يلا ليش تأخرتي؟ يلا شوف. إيماني مريض كبير صح؟ يا رب يضبط يا رب بعد ماني لسه. كنت حاسة في النتيجة. ماني نطبخ يلا الحين نشوفها 1 2 3. بسم الله. الله حلو. يس ضبط. جوري متحمسة يبيني وايد حلو. 1 2 3. شوفوا ما شفا. يجنن. الله رهيب ما شفا. شكرا. 3 2 1. شوفوا ما ريم عملاق. حق ريم عملاق بس حلو. الطبخ ما نحب نحطه في الصحون. اوكي. هذا مالي وهذا مالي وهذا مالي. الفائز فهالجولة غدا. بغمض عيني بختار اسمه. يلا بختار هذه. يلا يا رب. ستيتش. واو احسه صعب الستيتش. واو 3 2 1 انطلقوا. يلا بنشوف من راح يرسم احلى ستيتش. الإذن صعبة صح. صعب ستيتش. ما ريم ستيتش عملاق. شوفوا ما شفها من قرب. اوكي. واو شوفوا ما الغزل بدأت تبين الملامح. الله واو ما شاء الله. شوفوا ما شفها كيف. ريم 20 مرة مسحت الفم. ريم شو قاعد يصير معاك؟ ما أعرف. شوف الفين مالي. واو ما شاء الله صراحة غزل مو بسيطة. ياي صراحة ما الغزل رهيب. ما شفها دقيق ما شاء الله. مالي فضائي. اوه بلونك كله بلون الأزرق الغامج. وأنا بعد. خلصت. يلا قربت تخلصوا. ايه يلا بنشوف مين احلى ستيتش. صراحة الغزل وايد حلو. خلصت. يا بعض 3 2 1. 3 2 1. شوفوا الغزل. واو بعد حلو. هذا مالي. هذا مالي. واو هذا مالي. إذن طارح. بصراحة هالمرة بدعتوا والله كله حلو ستيتش. وادري مين افوز. خاف ازعلكم. أنا محتارة بين ما الغزل وشفا. الفائز في هالجولة شفا. بصراحة ما شفا مليان تفاصيل. صح. الفائز مسابقة اليوم شفا. الدرهم. مبروك شفا. مبروك شفا. الله يبارك فيكم. عشان انتوا بعد فننتوا خذي ريم 500. غزل 500. شكرا. عفوا. صراحة أحب وايد تحدي البانكيك. وأنا بعد. يلا حب ندوقه. يلا نحط سيراب. استمتعنا وايد في
حلو؟ تخيل شكل حلو طعم حلو. صح. باي ستيتش. بنات شو كانت اسهل رسمة لليوم؟ ايموجي. ايموجي؟ ايه احنا ما في وايد تفاصيل. صح. احلى تحدي تحدي البانكيك. وبس في الفيديو ان شاء الله عجبكم. مع السلامة. باي.